هلاو، شلونكم؟ طبعا راح اموت. اول شي مريضة، بعد صوتي متغير، راح اموت. المهم وصلنا هسه، بس على مود انه الغدا هاي شوية ونروح نسوي شعرنا بعد الغداء. اجانا الليل يا قلبي، حضر دموعك وابكي، حبيبك يسوي غيرك. والله تعبنا، بس خلينا نكمل غدانا حتى نروح. تجون وياي، راح اشوفكم شلون راح اسوي شعري، لان راح اموت، لازم اسوي شعري بعد. طبعا من الايام انا سميناها بابا، بتشوفون البطل اللي صار عندي، لان الايام هو دا هسه اسوي شعري. خلينا ال extension. بعد الثوب. الناس اللي راح تعرف روحها من هذا الكلام اللي راح احكي وراح تقول هذا الحكي علينا، واحد واحد راح يعرف نفسه. ترى انتو مو اصدقائي، ولا بحياتكم كنتوا ولا صرتوا اصدقائي. انتو صارت بيناتنا علاقة، ممكن علاقة اجتماعية والسلام بس. ترى انتو مو اصدقائي، ولا بحياتكم كنتوا ولا صرتوا اصدقائي. انتو صارت بيناتنا علاقة، ممكن علاقة اجتماعية والسلام بس. مشيت وياكم يوم، يومين، ثلاثة، صار بيناتنا السلام وكلام وغيرها، احترمتكم وضحكت وياكم وتعاملتكم بطيبة قلب بس. وانتو سويتوا العكس، انتو حكيتوا علي وانتو انطيتوا بيا ووصلتوا كلام غلط. الناس اني احبها واحترمها، خربتوا علاقاتي. يعني لا تقولون انتو اصدقائي. اصدقائي اللي عايشين وياي، اللي يعرفوني اني شنو، اليومية اني اخابرهم، مو انتو. وهالناس اللي دا احكي عليهم دا يكتبوا لي بهواية برامج مثل واتساب، فايبر، بس انا دا اجاوبهم بطريقة ابد ثقيلة، او اكو اللي اقرا وما اجاوبه، بس حتى يعرفون نفسهم. عيب عيب نعامل الناس بطريقة غير ما هم يعاملون. هذا الكومودور. شلونكم؟ يعني نبيك كان شيء يوميا نحن بناكل ونشوف شنو الاكل اللي اكلناه. بنات، اكو شغله مهمه، بعد ما تكملين اكل لازم تسويها، انه من تاكلين هذه الحمرة راح تنمسح، تبقى بالنص نشاز، يعني ارجوش تاخريها، تخلصين منها بهذه الطريقه. ما على تزوج، تعيش حياتي، تعيش حياتي بعد كافي. هلاو، شلونكم؟ طبعا راح اموت. اول شي مريضة، بعد صوتي متغير، راح اموت. المهم وصلنا هسه، بس على مود انه الغدا هاي شوية ونروح نسوي شعرنا بعد الغداء. اجانا الليل يا قلبي، حضر دموعك وابكي، حبيبك يسوي غيرك. والله تعبنا، بس خلينا نكمل غدانا حتى نروح. تجون وياي، راح اشوفكم شلون راح اسوي شعري، لان راح اموت، لازم اسوي شعري بعد. طبعا من الايام انا سميناها بابا، بتشوفون البطل اللي صار عندي، لان الايام هو دا هسه اسوي شعري. خلينا ال extension. بعد الثوب. الناس اللي راح تعرف روحها من هذا الكلام اللي راح احكي وراح تقول هذا الحكي علينا، واحد واحد راح يعرف نفسه. ترى انتو مو اصدقائي، ولا بحياتكم كنتوا ولا صرتوا اصدقائي. انتو صارت بيناتنا علاقة، ممكن علاقة اجتماعية والسلام بس. ترى انتو مو اصدقائي، ولا بحياتكم كنتوا ولا صرتوا اصدقائي. انتو صارت بيناتنا علاقة. علاقة اجتماعية والسلام بس. مشيت وياكم يوم، يومين، ثلاثة، صار بيناتنا السلام وكلام وغيرها، احترمتكم وضحكت وياكم وتعاملتكم بطيبة قلب بس. وانتو سويتوا العكس، انتو حكيتوا علي وانتو انطيتوا بيا ووصلتوا كلام غلط. الناس اني احبها واحترمها، خربتوا علاقاتي. يعني لا تقولون انتو اصدقائي، اصدقائي اللي عايشين وياي، اللي يعرفوني اني شنو، اليومية اني اخابرهم، مو انتو. وهالناس اللي دا احكي عليهم دا يكتبوا لي بهواية برامج مثل واتساب، فايبر، بس انا دا اجاوبهم بطريقة ابد ثقيلة او اكو اللي اقرا وما اجاوبه.